عسلامة ومرحبا بكم. في الفيديو هذه باش نفسر لو كونسيبت دو لا سوسيتي DHS كلوب، وباش نحكي زادا على لا ميسيون دو لا سوسيتي وكيفاش نجمو نخدمو معاها سور انترنت. دونك او ديبي باش نشوفو منين جاية DHS. دي جاية من ديسكاونت يعني ريدكسيون، هاش جاية من هوم يعني دوميسيل، اس جاية من شوبرز يعني اشتر. لا سوسيتي عندها تسمية أخرى اللي هي لو جلوكال انكوم. دونك كلمة جلوكال جاية من كلمتين اللي هي جلوبال اي لوكال. دونك كيفاش نخدمو افيك لا سوسيتي DHS كلوب باش نجمو نخدمو سور لو بلان لوكال اي سور لو بلان جلوبال. انكوم هما لي ريفوني. دونك لهنا في سوسيتي DHS الخدمة ماهيش كيما أي خدمة عادية، ماناش باش ناخدو ان سالير كونستون، باش ناخدو دي ريفوني اون فونكسيون دو نو زيفور. دونك تسمية أخرى للسوسيتي اللي هي كلوب شوب ريوردز. دونك في الحقيقة هي لا سوسيتي سي ان كلوب داشا انترناسيونال، عندها لو بلو غران سونتر كوميرسيال اون لين. elle a été fondée عام 97 par monsieur ريشارد زيكبرغ. المقر الرئيسي نتاعها موجود في فلوريدا في الولايات المتحدة. دونك ديجا تشوفوا اللي لا سوسيتي عندها 15 ans d'expérience. معناتها سي با اون سوسيتي نوفيل، معناتها جايين نجربوا في الكونسيبت اسكو ينجح اسكو ما ينجحش. دونك لهنا لا سوسيتي راهي عندها قيمتها وعندها تاريخ نتاعها. في تونس لا سوسيتي دخلت عندها عامين بركة grâce à مدام ثريا السيلي. Le grade actuel de Madame Thoraya Sili هو directeur exécutif 2 étoiles. La société DHS خذت أعلى classement parmi les entreprises et les sociétés في أمريكا. C'est le classement A+. فما أكثر من 160 دولة في العالم قاعدين يخدموا actuellement avec DHS. وفي تونس فما أكثر من 35 ألف تونسي يخدموا avec DHS Club. دونك من ناحية الشريعة والدين نتاعنا لا سوسيتي DHS Club حلال 100%، وهذا ما تثبتو الشهادة نتاع مفتي الجمهورية كما تشوفوا فيه. من الناحية القانونية لا سوسيتي DHS الخدمة معها قانونية 100% بيسك مقايدة في الرايد الرسمي. دونك هذه كوبي من الجرد اللي تأكد اللي سوسيتي الخدمة نتاعها قانونية 1000%. بالنسبة للكونسيبت دو لا سوسيتي DHS، دونك لا سوسيتي عندها ان كونسيبت اونيك ماهوش معمول به في حتى سوسيتي أخرى. سي ان كونسيبت نوفو، معناتها كونسيبت زادا معناتها ما يشبهش لي كونسيبت اللي موجودين توا سور انترنت، خاطر فما برشا تقع confusion ما بينات le concept de DHS et les autres sociétés qui existent sur internet. Donc c'est faux. Donc la société DHS ce n'est pas un marketing de réseau et ce n'est pas un système de vente pyramidale. Le système de marketing de réseau il se base sur l'achat d'un produit et la vente de ce produit à d'autres gens. معناتها الناس اللي تخدم في société qui se base sur le marketing de réseau لازم يشريوا un produit بالطبيعة تقترحوا عليهم الشركة ومن بعد يبيعوه لناس اخرين. دونك لهنا ديجا فما اون غران ديفيرونس مع لو كونسيبت نتاعنا، سي كو نحنا ماناش قاعدين نبيعو في برودوي معين. لا سوسيتي DHS سي اون سوسيتي دو سيرفيس تقدم خدمات. دونك نحنا نو سوم ان فيت دي ريبريزونطون دو لا سوسيتي DHS ونقدموا في لو كونسيبت للناس، معناتها اون ريفيرونس لي جون et on parle des avantages de la société DHS. Concernant le système de vente pyramidale، لهنا c'est un système illégal و système ممنوع في برشا بلدان في العالم وينجموا يعاقبوا عليه مولا الشركة بالحبس. Donc le système de vente pyramidale تستعملوا les sociétés اللي تحب تربح d'une manière rapide، معناتها في ظرف عامين 3 سنين ومن بعد ما عادش تسمعوا عليها حتى شيء وتختفي société complètement. Les seuls bénéficiaires في السيستم هذايا كما تشوفوا c'est la forme d'une pyramide. Donc les seuls bénéficiaires هما الناس اللي جاو من الأول بكل، ce sont les anciens. أما les nouveaux اللي وقع لهم الريكروتمون باش يوصل ان certain moment اللي هما ماهمش باش ينجموا ياخذوا حتى شيء وما يربحوا حتى شيء. Donc les deux systèmes هذوما le marketing de réseau و le système de vente pyramidale ما يدوموش برشا. Donc déjà c'est une autre différence مع le système interne. Le concept de DHS déjà عنده 15 ans d'expérience وهذايا ما يأكد النجاح نتاع لا سوسيتي DHS. دونك إذا كان جات فما مشكلة ولا فما
فاي في السيستم ولا ايرور ولا دونك ما ينجحش لو سيستم وتلقاوه ما يدومش 15 سنه. بالنسبه للميسيون دو لا سوسيتي دي اتش اس دونك on a dit les sociétés c'est une société de service تقدم خدمات دونك هي تقوم بدور الوسيط ما بين les acheteurs et les commerçants et les entreprises en utilisant sa carte de fidélité. La carte de fidélité de DHS هي c'est une carte de fidélité spéciale ما هيش كيما les cartes de fidélité اللي تعرفوهم توا نحكيو على les avantages نتاعها. دونك بالنسبه للطرف الاولاني les acheteurs هما الناس اللي عملوا انسكريبسيون في DHS دونك شنو باش يربحوا هما باش يتمتعوا des remises sur tous leurs achats chez tous les commerçants partenaires à DHS. دونك ماهمش باش يقعدوا يستناو في الموسم نتاع الصلب باش يمشيو يشريو بأقل سوم، ينجموا يوميا يقوموا بدي زاشا عند des commerçants partenaires avec des remises. حاجة أخرى اللي فما des points de fidélité accumulés après chaque achat. Les points de fidélité هذوما ils sont échangeables en cash معناتها تنجموا تبدلوهم فلوس بالطبيعة عندكم فلوسكم وانتم أحرار تعملوا بهم اللي تحبوا. لهنا فما ديفيرونس مع لي كارت دو فيديليتي اللي تعرفوهم توا. لي كارت دو فيديليتي توا معناتها اللي مستعملينهم توا في دوتر ماغازان لي بوين دو فيديليتي نتاعهم ils sont échangeables en bon d'achat والا en produit معناتها تعطيك لو ماغازان يعطيك ان كادو والا ان برودوي من لي برودوي نتاعو. نحنا ديجا هذه c'est une différence majeure donc les points de fidélité نتاعنا نبدلوهم فلوس en club cash. La carte de fidélité هذيا c'est une carte de fidélité internationale donc on peut l'utiliser حتى لبرا à l'étranger. C'est une carte de fidélité payante معناتها نجمو نشريوها ب10000 من عند مدام ثريا السيلي وتنجم تبعثها لك par commande معناتها à travers la poste. Voilà donc بالنسبة للطرف الثاني les commerçants et les entreprises. Donc l'avantage d'un commerçant هو انه كي باش يعمل انسكريبسيون في DHS Club باش تصيرلو بوبليسيتي sur le plan national et international معناتها اسم الكوميرس نتاعو باش يولي مقيد في اكبر سنتر داشا انترناسيونال اللي هو لو سنتر كوميرسيال دو لا سوسيتي DHS Club ونجمو ندخلولو à travers le site suivant اللي هو www.clubshop.com. donc le site هذايا c'est un site parmi 250 sites les plus visités sur internet. Il est encore visité par أكثر من 5 ملايين عباد في العالم et en plus فيه حاليا أكثر من 5000 commerçants et entreprises والليستة نتاع لي commerçants et entreprises هذوما حاليا في تزايد continue. donc حاجة أخرى نجم يتمتع بها لو commerçant à part la publicité اللي هي la clientèle fidèle معناتها لو كوميرسون في عود ما يبداو عنده كيلكو كليونتيل فيديل اللي يجيوه يوميا دونك ينجم يكونوا عنده دوتر كليونتيل اللي هما تو ceux qui sont inscrits في DHS Club et sont les porteurs de la carte de fidélité internationale. donc déjà le commerçant ينجم يكون عنده أكثر من 5 ملايين كليون فيديل. حاجة أخرى ينجم يتمتع بها لو كوميرسون اللي هي ينجم معناتها يشري دي كارت دو فيديليتي en gros ويبيعهم اون ديتاي. ديجا لهنا ينجم يربح المارج دو بينيفيس اللي باش يبيع بها. باغ اكزومبل باش يشري 10 كارت دو فيديليتي دونك مش باش يشريهم ب 100000 ينجم يشريهم باغ اكزومبل ب 57 دينار وينجم يبيع الوحده ماكسيموم 15 دينار معناتها ميزموش يفوت 15 دينار. ديجا لهنا ينجم يكبر في لي شيفر دافير نتاعو هو باش يبيع سي كارت دو فيديليتي ا سي كليون. فوالا دونك لهنا فما 5 types d'inscriptions في la société DHS. فما des inscriptions gratuites ou فما des inscriptions payantes. بالطبيعة les inscriptions payantes عندهم plus d'avantages que les inscriptions gratuites. Concernant les membres, هذوما ce sont les clients du centre commercial de la société DHS. donc باش يتمتعوا les achats chez tous les commerçants partenaires. بالطبيعة عندهم des remises على كل عملية شراء. En plus, عندهم des points de fidélité échangeables en cash. Les affiliés هما bon عندهم نفس type d'inscription mais يختلفوا على les membres أنهم les affiliés ينجموا يعملوا inscription de nouveaux membres وعلى كل عملية شراء يقوموا بها les membres chez tous les commerçants partenaires à DHS. Les affiliés ils reçoivent des commissions de référencement
معناتها فلوس. بالنسبة للي بارتنير، هذه أهم تيب تاع انسكريبسيون في سوسيتي دي اش اس، على خاطر لي بارتنير هما اللي باش يخدموا افيك لا سوسيتي. دونك العلاقة نتاعهم مع السوسيتي ماهيش علاقة نتاع انسان يخدم في شركة معناتها موظف، لا، العلاقة نتاع لو بارتنير هو علاقة شريك، معناتها باش يدخل كوم اسوسيي افيك لا سوسيتي دي اش اس. دونك لهنا لو بارتنير هو اللي باش يخدم الخدمه الكل، وهو اللي باش يجيب لي زافيليي، باش يجيب لي ممبر، باش يجيب لي كوميرسون، باش يجيب لي اسوسياسيون اي encore لي بارتنير كوم lui. Les commerçants et les entreprises عندهم le choix entre une inscription gratuite et une inscription payante. ديما l'inscription payante عندها plus d'avantages que l'inscription gratuite. Concernant les associations, الجمعيات الخيرية، donc l'avantage نتاعها في société DHS أنها تتمكن من تبرعات. دونك نجمو نعاونو الاسوسياسيون باش تتمتع بالتبرعات بطريقه انديريكت، اللي هي معناتها ايماجيني اون اسوسياسيون عندها لي ممبر نتاعها كي سون انسكري في دي اش اس. دونك على كل عمليه شراء يقوموا بها لي ممبر chez les commerçants partenaires à DHS, l'association elle reçoit des commissions de référencement sous forme de dons. دونك حاجه اخرى تنجم تعملها لاسوسياسيون باش تدبر فلوس اللي هي l'achat des cartes de fidélité. تنجم تشري une quantité en gros وتبيعها en détail للي ممبر نتاعها. الرول نتاع لو بارتنير، دونك شنو هو المطلوب من انسان باش يخدم مع سوسيتي دي اش اس؟ Le partenaire, il va aider la société DHS Club à développer son réseau. Donc, شنو باش يعمل؟ دونك هو باش يقوم بالعمليات هذوما الخمسة. Il va inscrire des nouveaux membres. Les membres, ils seront les futurs clients de la société DHS, du centre commercial de la société DHS. Ou باش يعمل inscription de nouveaux commerçants et entreprises. باش يعاون les commerçants باش يكبروا في les chiffres d'affaires نتاعهم. باش يعمل inscription de nouvelles associations. باش يعاون الجمعيات الخيرية أنها تتمتع بتبرعات. وباش يعمل distribution des cartes de fidélité internationales Club Shop Rewards. Donc باش يعرف de société DHS à travers les avantages de sa carte de fidélité. وباش يعمل زاد حاجة مهمة برشا اللي هي inscription de nouveaux partenaires. على خاطر la société DHS elle a besoin de gens pour travailler avec elle معناتها باش يعملوا لها développement de son réseau. Et puisque le partenaire هذاك خدم مع société DHS وخذا des revenus، donc ينجم يمكن ناس اخرين زاده باش يكبروا في لي revenus نتاعهم باش يحسنوا من وضعيتهم الماديه. La différence ما بين un partenaire في DHS Club et un employeur هو le travail à domicile. معناتها le partenaire à DHS Club هو إنسان ينجم يخدم من دارو، جوست يبدا عنده un PC وكونيكتي على انترنت، ما عندوش un patron يحكم فيه. دونك ما فماش ستريس في الخدمه، ما فماش شكون يجي كل يوم وهو يقولك علاش ما خدمتش. دونك انت ريسبونسابل على نفسك، تعرف ما يصلح بيك وانت اللي تقرر شنو باش تعمل في الخدمه نتاعك. ما عندناش وقت زاده، دونك ما عندناش وقت اداري، ماناش مربوطين مثلا باش نخدموا من 8 نص نهار ومن ساعتين ل 6، نجموا نخدموا وقت اللي نحبوا احنا. بالنسبه للي ريفوني، دونك ما عندناش ان سالير كونستون، عندنا دي ريفوني يتزادوا على كل عمليه تقوم بها وعلى كل ايفور تقوم به. اي لي ريفوني نتاعنا في سوسيتي دي اش اس ما عندهمش ليميت، فماش بلافون. شنو باش نستعملوا باش نجموا نخدموا افيك لا سوسيتي دي اش اس؟ سي سامبل، باش نستعملوا انترنت. دونك الانترنت اللي هي موجوده عندنا بريسك في كل دار تونسيه، موجود عندنا الانترنت وماناش قاعدين نستغلوا فيه. دونك لهنا باش نستعملوا لي ريزو سوسيو، زادا كيف عندنا ليسته كبيره نتاع لي كونتاكت نتاعنا سواء على الفيسبوك على تويتر. دونك هذوما نجمو نستغلوهم، نجمو اون بو فير باسي دي انونس سور لا سوسيتي دي اش اس، نجمو نعرفوا بلا سوسيتي، نجمو نفسروا لو كونسيبت سور سكايب، نجمو نستعملوا لو كونتاكت ديريكت افيك دي زامي، نجمو زادا نعملوا دي انونس سور دي جورنال. دونك هذه الكل باش نجمو نعرفوا بالسوسيتي دي اش اس كلوب. Concernant le plan de compensation de la société, donc c'est les revenus d'un partenaire qui travaille dans la société DHS. هذه فكرة نتاع إنسان partenaire يخدم في DHS Club. Donc les revenus كيما تشوفوا ils sont croissants et ils n'ont pas de limite، ما فماش plafond. donc نجمو نفوتوا حتى la zone تاع 8 ملايين في الشهر. c'est possible.
لي بوين بايون هي اهم حاجه في التابلو هذايا. دونك لي بوين بايون هي نوتاسيون تستعملها شركه دي اتش اس باش تعطيك لو ريفوني كوريسبوندون للمجهود نتاعك، ومعناتها حسب ما انت تخدم باش تاخذ لو ريفوني كوريسبوندون. دونك ان بوين بايون هو ايكال 1 دولار، و1 دولار بفلوسنا هو ايكال ابوبري ا 16%. دونك كيفاش باش ناخذوهم نحنا لي بوين بايون نتاعنا؟ احنا قلنا اللي لو رول دان بارتنير هو ميلونج نتاع بليزيور اكتيفيتي باش يقوم بها. دونك نجمو لي بوين بايون نجيبوهم من لي زاشا دو نو ممبر، معناتها اشاك فوا لي ممبر نتاعنا يشريو chez des commerçants partenaires، le partenaire par an il reçoit des points payants. نجمو زادا نتحصلوا على des points payants à travers les inscriptions des partenaires. معناتها كل ما يزاد لي ان بارتنير للريزو نتاعي انا عندي دي بوين بايون يزادوا لي للسالير للريفوني نتاعي، بالطبيعه هذوك يحدوا لي لو ريفوني. وعندي زادا دي بوين بايون يزادوا لي على كل انسكريبسيون بايون تقوم بها ان كوميرسون. وعندي كيف دي بوين بايون يتزادوا لي على كل عمليه شراء تقوم بها لاسوسياسيون، تشري دي كارت دو فيديليتي، على كل كارت دو فيديليتي تشريها لاسوسياسيون انا جو ريسوا ان بوين بايون على كل كارت. فما حاجه لهنا اللي هي لي بارتنير اورغانيزاسيونيل. دونك هذيا سو ني با معناتها لي بارتنير اللي باش نجيبوهم احنا، هذوما سو سون دي بارتنير كي ابارتيان ا لورغانيزاسيون مونديال. دونك فما دوتر بارتنير اللي في العالم خدموا وجابوا دي بارتنير. لو نومبر نتاع لي بارتنير هذوما قاعدين يتزادوا اوتوماتيكمون ويتحسبوا ابارتير من النهار اللي عملنا فيه انسكريبسيون افيك دي اتش اس. دونك لو نومبر نتاع لي بارتنير اورغانيزاسيونيل نلقاوه في لا بوزيسيون دي سي اللي موجوده في السونتر دافيلي. دونك لهنا فاش باش تعاوننا لي بارتنير اورغانيزاسيونيل؟ باش تعاوننا باش ناخذوا لي ريفوني نتاعنا. يلزم دو كونديسيون ا فيريفيي اللي هما لو نومبر دي بارتنير اورغانيزاسيونيل اي لو نومبر دي بوين بايون باش نجمو ناخذوا لو ريفوني كوريسبوندون. دونك بالنسبه للريفوني mensuel minimum garanti، هذايا هو لو مينيموم اللي تنجم تعطيهولك شركه دي اتش اس في صوره ما انت tu as validé les deux conditions هذوما. دونك باش نجم ناخذ لو ريفوني mensuel potentiel عندي كوميسيون دو فورماسيون تزاد لي على الريفوني مينيموم غارونتي، وعندي لي ديفيدوند. لو بونus دو فورماسيون الكوميسيون دو فورماسيون معناتها اسكو انت عملت اون بون فورماسيون لليكيب نتاعك ولا لا. معناتها اون سوبوز باغ اكزومبل اللي انت عندك اون ايكيب دو بارتنير، انت tu as expliqué le concept des partenaires هذوما de telle façon اللي هما زادا ils ont expliqué le concept les autres partenaires نتاعهم. دونك لهنا انت تستحق une commission de formation تزاد لك على الريفوني مينيموم غارونتي. également عندك لي ديفيدوند. لي ديفيدوند هو حقك في مرابح من سوسيتي دي اتش اس. معناتها انت كبارتنير في سوسيتي دي اتش اس في اخر الشهر لا سوسيتي تقسم المرابح نتاعها على لي بارتنير نتاعها في العالم الكل اللي هما لي ديفيدوند. فوالا دونك لهنا نجمو توصلوا لمرحله مهمه برشا اللي هي مرحله الديريكتور اكزيكوتيف اللي نجم يوصل لو سالير نتاعو جوسكا 2,600,000. دونك بعد المرحله هذيا نحاول باش نعاون لي بارتنير نتاعي باش هما زادا يوصلوا يوليو دي ديريكتور اكزيكوتيف. دونك كل ما نعاون ان بارتنير يتزاد لي اون ايتوال. دونك لهنا ديريكتور اكزيكوتيف اون ايتوال معناتها عاونت ان بارتنير باش يوصل يولي ديريكتور. دو ايتوال معناتها عاونت دو بارتنير باش يوصلوا دي ديريكتور. اي انسي دو سويت. بالطبيعه لهنا ما فماش اون ليميت، ما فماش ان بلافون. بالنسبه لي ميثود دو بايمون دونك كيفاش باش ناخذ انا لي ريفوني نتاعي؟ سي سامبل، سي موا كي شوازي لا مانيير. معناتها كو سو سوا عندي ان كونت كورون بوستال نحب فلوسي تتصب لي فيه، والا عندي كارت دينار، والا نجم ناخذهم ماندا توصلني وتجيني حتى للدار. Alors la question principale هي comment démarrer l'affaire. Donc l'affaire باش نبداوها avec une inscription payante في le GPS. Donc il suffit de faire une inscription dans le système de construction d'entreprise, le GPS. GPS هي l'abréviation de Global Partner System. Donc هو عبارة على un pack فيه tous les outils et les logiciels de travail نتاعي. خاطر أنا كي باش نبدا comme partenaire je vais construire une entreprise. Donc je ne vais pas la construire sur le plan réel, mais
je vais la construire sur Internet. Donc, je vais avoir besoin d'outils de travail, de logiciels, باش نجم نتبع l'équipe نتاعي. عندي des suivis à faire. Donc, هذا الكل باش يمكنهولي l'abonnement GPS نتاعي. La société لهنا عملت 6 types d'abonnements. Donc, les 6 types d'abonnements هذوما يختلفوا les avantages نتاع كل واحد فيهم. معناتها le GPS Premier Plus اللي هو أغلى type نتاع GPS هو فيه plusieurs avantages par rapport le GPS de base. Donc le GPS de base هو نجمو تعتبروه هي درجة باش نجمو توليو des partenaires avec le minimum possible d'investissement اللي هي 70 دينار و 850. Donc l'année on peut devenir des partenaires avec cette somme ونجمو نبداو الخدمة نتاعنا ونجمو نبداو نصوروا في دي revenus. Donc وقت اللي نعملو abonnement في GPS de base. Donc l'année on va payer la somme de 70 dinars 850 اللي هي عبارة على le frais de 2 mois de travail. Donc pendant les 2 mois de travail هذوكم باش نحاول نجيب معايا 2 partenaires seulement du même type d'inscription تاعي اللي هو GPS de base في الحالة هذه. Donc de cette manière نولي ما عادش باش ندفع la cotisation mensuelle ولا حتى شيء ونولي وقتها نصور في les revenus نتاعي. Donc لهنا il suffit d'avoir 2 partenaires seulement fait les 2 mois هذوكم pour avoir l'autofinancement. Voilà. Donc هذايا le concept de la société DHS Club. Donc si vous avez d'autres questions, n'hésitez pas à me contacter et à très bientôt.